الرئيس الشرفي لمؤسسة التسوية للأعمال الخيرية، وعلى كل الذين عملوا من قريب أو من بعيد على إحياء هذا الحفل في حق السي عبد الحميد الكوش. السي عبد الحميد الكوش في بداية الإدارية كنت أرجو أن أكون كمرجعي قانوني، حيث كان يقدم لنا النصائح في كل الملفات العالقة التي كان يصعب علي آنذاك. كنت آنذاك منتخب، وتشاء الصدف أن ألج المجلس كمنتخب منذ انتخابات 1992 لأشغل منصب كاتب المجلس إلى وقتنا هذا. السي عبد الحميد الكوش رجل طيب خلوق، يتعامل بحكمة وتبصر، يعمل بخطى ثابتة، يخطو بثبات وبنجاح، الشيء الذي أهله لأن تبقى الأعمال ديالو الجليلة التي قدمها لهذه المدينة ولأبنائها منقوشة في التاريخ للأجيال السابقة ونحن منها وللأجيال القادمة، وستبقى منقوشة في التاريخ إلى أن جاء السي عبد الحميد بيوت من حسن الصدف اللي هو حميد في أخلاقه، في تصرفاته، في أعماله، ونحن سعداء بهذين الرجلين اللذان خدما المدينة، قدم لها أعمال جليلة ستبقى خالدا للتاريخ وللأجيال المقبلة إن شاء الله. السلام عليكم.